بينات قال الذين كفروا للحق لما جاءهم هذا سحر مبين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قالوا آمنا. سؤال دوبارہ سن لیں. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للحق لما جاءهم. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قالوا آمنا. अगला बच्चा है